ربي جاهدك 24,000 نبي، ربي جاهدك ب25 رسول قريتها في كتابي، ربي جاهدك ب4 عرب، هود وشعيب وصالح ومحمد رسول ونبي. ما جيتكش على المال، سلك الجزائر من هادو المحال. ربي جاهدك باللي قراو في اللوح، ربي جاهدك باللي بنى سفينة باللوح، ربي جاهدك بجاه سيدنا موسى وسيدنا نوح. ما جيتكش على المال، سلك الجزائر من دون محال. ربي جاهدك بجاه القرآن، بجاه سورة البقرة وسورة الرحمن. ما جيتكش على المال، سلك الجزائر من دون محال. ربي انت خلقت الحياة وخلقت الموت، وسلكت يونس من بطن الحوت، وفي الدنيا كله كاين. ربي يسلك الجزائر من دون المحاين. خوتي صايف بركانا من المعاير، حنا خوت امنا وحده يسموها الجزائر. في الدنيا كله كاين، ربي يسلك الجزائر من دون المحاين. الكذب حرام والصح باين، قولوا لي شكون بو ام الجزائر؟ ادم وحواء، هذا الشيء باين. ربي يسلك الجزائر من دون المحاين. ماشي غير احنا فاتوا علينا هذا المحاين. اقرا في كتاب الف لام را، صورة يوسف في كتاب باين. ربي يسلك الجزائر من دون المحاين. حب بلادي راه باين، بعد ربي والرسول نبغي الجزائر. كاتب القصيدة راه باين، نونا عبدقة في وهران كاين. يا ربي يسلك الجزائر من دون المحاين. قولوا امين. امين.